السلام عليكم وليداتي بنياتي، هانيه ان شاء الله تكونوا بخير والف خير وصحة جيدة. اليوم ماما امينه غادي نشارك معكم طاجين ديال الدجاج بالزبيب والبصله والبرقوق والزيتون مدقوق. عندنا اللحم وعندنا البصله، ها نتوما كتشوفوا معايا وليداتي، وعندنا الطبزيره وعندنا الزبيب. هانتوما كتشوفوا معايا وليداتي، انا شلطت البصله في الطاجين، غادي ندير شرموله للدجاج بهاد الطبزيره وقزبور ومعدنوس والثومه وقطيرات ديال الحامض. كتجي شرموله رائعة ديال الدجاج ديال الطاجين، كيجي النسمه ديالو كتحمق وليداتي. عندي الخرقوم والبزار وسكينجبير شوية د القرفه والحامض. ودابا انا شرملت وليداتي الدجاج ودرت فوقو البصله والزبيب، بقات لينا شرموله غادي نسقيو بها هذيك البصله. زدنا شوية ديال الزيت الزيتون وشوية زيت المائدة، غادي نحركوهم وغادي نسقيو بهم هذيك الطاجين ديالنا. الطاجين ما فيه حتى قطرة ديال الماء من غير هذه اللي قطيره اللي حركت بها شرموله. ها نتوما الطاجين كيطيب على مهلو وكيطيب عافية مهيله، كيجي الطاجين معلك. ما ديروش الماء وليداتي، ونقصوا العافية وخليو طاجينكم يطيب على خاطرو. والناس اللي تيكونوا مشغولين وكيكونوا مزروبين راه تيعمروه بالماء، كيمرقوه وكيزيدوا عليه العافية وكيطيب، ولكن ماشي بحال اللي كيطيب على مهلو. ها نتوما وليداتي طاجيننا دابا واجد، يلاه سلامات. ها نتوما وليدي فوق الزبيب بصله كما شفتوا راه البصله مشلوضه، ودابا هو طاجيننا واجد. ودابا وليداتي حنا درنا البرقوق، ها نتوما وليداتي البرقوق درناه واحد شوية منين غلا الطاجين ديالنا ودرنا البرقوق. هانتوما كتشوفوا معايا وليداتي، ودرت شوية ديال السنيده باش كنعسلو هذاك الزبيب. وما تخافوش من السنيده راه ما كتهبطش من المرقه، وحتى اللي هبطات كتعطيها واحد النسمه رائعة بحال الزبيب معسل. هانتوما وليداتي كندير شوية القرفه فوق البرقوق وفوق الزبيب. ها نتوما وليداتي كيجي معلك، كيجي طاجيننا رائع. ها نتوما غتشوفوا معايا، ها نتوما وليداتي الطاجين ناشف معلك بالزبيب والبرقوق والزيتون ديال الدار، الزيتون مدقوق. ها نتوما وليداتي هو هذا هو طاجيننا. وكنتمنى منكم وليداتي الدعم، لحقاش راه نقصات المشاهدة وكاين اللي.